فكرة انك تتخلص من الجسم المادي اللي انت متغذيته دلوقتي ده وتبقى عبارة عن طيف قادر يروح اي مكان ويتحرك بسرعة الضوء تكاد تكون فكرة مش منطقية، لكن بالرغم من كده في آلاف الناس حول العالم مصدقين ان الكلام ده ممكن يحصل فعلا. لا، والبعض منهم كمان بيحكوا ان هم نفسهم مروا بالتجربة دي، التجربة اللي بتسمى بالاسقاط النجمي. الاسقاط النجمي او بالانجليزي الاسترال بروجيكشن هي قدرتك على انك تعيش الواقع بتاعنا وتحضر كل تفاصيله واحداثه، لكن مش بجسمك الفيزيائي او المادي اللي بتتحرك بيه دلوقتي ده، لكن عن طريق هيئه هلاميه او زي ما بيقال عليها هيئه نجميه. الناس اللي بيصدقوا في الاسقاط النجمي بيقتنعوا ان بجانب الهيئه الماديه بتاعتنا دي في هيئه نجميه او جسم اثيري. لو عرفت تفصل الجسم الاثيري عن الجسم المادي عن طريق بعض الخطوات زي التامل والاسترخاء، ساعتها نقدر نقول انك عملت الاسقاط النجمي وتقدر تروح اي مكان بسرعه اكبر من سرعه الضوء. بالرغم انك دلوقتي بتقول ايه كميه التخاريف دي وازاي في ناس بتصدق فيها، لكن احب اعرفك ان حوالي 10% من سكان الارض في الوقت الحالي بيحكوا ان هم فعلا مروا بالتجربه دي. الاسقاط النجمي تاريخه مش معروف، في اللي يقولك انه ظهر في العصر الحديث وفي اللي يقولك انه معروف وكان بيمارس في العصر الحجري، وكلام كتير عن تاريخ ظهور الاسقاط النجمي وكله مش مؤكد. الاسقاط النجمي على حسب كلام المؤمنين بيه ليه 4 فروع. اول فرع منهم هو الاحلام الجاليه، وهي انك يكون عندك القدره على انك تتحكم في احلامك بشكل كامل، تتحكم في مين الاشخاص اللي عايزين يبقوا معاك في الحلم، وكمان تتحكم في الزمان او المكان واغلب تفاصيل الحلم. تاني فرع من فروع الاسقاط النجمي هو الرؤية عن بعد، وهي قدرتك على انك تشوف احداث بتحصل في مكان بعيد عنك من غير ما تتحرك من مكانك. تالت فرع معانا من فروع الاسقاط النجمي هو التخاطر، والتخاطر هو قدرة شخص معين على توصيل افكاره ومشاعره لشخص تاني. بالمناسبة احنا عملنا حلقة كاملة عن التخاطر، لو حابب تشوفها هسيبها لك في اخر الفيديو. رابع واخر فرع معانا هو الخروج من الجسد، وده تقريبا اللي بنتكلم عنه في حلقة النهارده. الخروج من الجسد على حسب الاقاويل بيحصل ليك بشكل طبيعي كل يوم اول لما تنام. في مرحلة النوم من المفترض ان الجسم الاثيري بيمتد وبيقوم بتجميع الطاقة وترسيبها، والعملية دي برضه بيسموها بإعادة الشحن، وبيقال إن في مرحلة إعادة الشحن بينفصل الجسد النجمي أو الأثيري عن الجسد المادي وبينتقل لبعد تاني سموه المهتمين بالإسقاط النجمي بالبعد النجمي أو الأثيري، وده المسؤول عن تكوين الأحلام ونقلها للجسد المادي. علشان كده بيبقى ليك القدرة إنك تفتكر بعض الأحلام دي. في طريقة تانية للخروج من الجسد، وهي الطريقة اللي بتحصل بشكل مش طبيعي، أو بالمعنى الأصح عن طريق بعض الخطوات اللي بيمارسها الشخص اللي عاوز يوصل للمرحلة دي. والطريقة دي ميزتها إنها بتخليك واعي أكتر وأنت في جسدك النجمي أو الأثيري، وبيكون ليك السيطرة الكاملة على رحلتك في البعد النجمي، وبتفتكر أغلب تفاصيل الرحلة دي لما بترجع لجسدك المادي او الفيزيائي. هل كل الكلام ده حقيقي ومنطقي ومثبت علميا؟ الحقيقه ان الاسقاط النجمي هو واحد من العلوم الزائفه، والعلم الزائف بنقصد بيه العلم اللي معرفش يقدم دليل مادي وعلمي على صحته، بالرغم ان في عدد كبير من الناس بتصدق في الاسقاط النجمي، وفي كتب كتيره بتشرح ازاي ممكن تتم التجربه دي وايه هو الجسم الاثيري والبعد النجمي، لكن غالبا محتوى الكتب دي مش بيذكر العلم والمنطق في اي جانب من جوانب. سنه 1978 في شخص اسمه إنجو سوان بيدعي انه عنده قدرات خارقه بتخليه قادر انه يسافر ويروح اماكن بعيده لمسافات مهوله بس وهو في مكانه، حاجه كده تقدر تقول قريبه من الاسقاط النجمي او هو نفسه الاسقاط النجمي يعني. الشخص ده في يوم من الايام ادعى انه سافر لكوكب المشتري وقدم 65 معلومه عن الكوكب ده. الناس علشان يتاكدوا من صحه كلامه وانه فعلا عنده قدرات خارقه قارنوا المعلومات اللي جابها عن كوكب المشتري بالمعلومات اللي طلعت بيها مركبتين فضائيتين، اسم اول واحده منهم مارين ريتن والثانيه بايونير 10، ونتائج المقارنه دي كانت كالتالي: 11 معلومه من اللي انجو استنتجها طلعت صح، بس الفكره ان ال 11 معلومه دول اتذكروا في كتب علميه قبل كده، ما جابش التايهه يعني. معلومه واحده صح وما كانتش موجوده ولا اتذكرت في اي كتب علميه قبل كده. 7 معلومات صح لكنها كانت معلومات بديهيه سهل اي حد يستنتجها. 5 معلومات صح لكنها عباره عن حقائق محتمله سهله الاستنتاج برضه. معلومتين بيرجحوا احتماليه صحتهم، و30 معلومه كلها غلط تماما. يعني لو حسبناها بالنسب كده فنسبه المعلومات الصحيحه اللي قدمها إنجو سوان كانت حوالي 37% بس، ودي نسبه مش كافيه تماما علشان نثبت بيها حقيقه انه سافر لكوكب المشتري فعلا. العلماء بيرجحوا ان الاسقاط النجمي ما هو الا هلوسه ناتجه عن اليات عصبيه معينه، وبيقولوا ان الاشخاص ممكن يتحكموا في الاليات دي عن طريق بعض الممارسات او تعاطي انواع معينه من المخدرات. في تجربه قام بيها عالمين من جامعه اوتاكو على واحده كانت بتقول انها عندها قدره الخروج من الجسد او الاسقاط النجمي، وقالت كمان انها اثناء ما هي بتمارس التجربه دي بتكون قادره انها تشوف جسمها المادي وهي بتطوف فوقيه كانها عباره عن شبح او طيف طاير في الهواء. العالمين دول عملوا بعض الفحوصات على دماغها بالرنين المغناطيسي، واللي استنتجوه كان المتوقع. العالمين لاحظوا ان في خمود في القشره البصريه، وهي قشره في الدماغ مسؤوله عن معالجه البيانات البصريه، في نفس الوقت اللي لاحظوا فيه نشاط عالي في الجانب الايسر من الدماغ واللي مسؤول عن تكوين الصور المتحركه، والجزء ده برضه بيكون قادر انه يكون لك عالم كامل وكمان تتحرك بحريه فيه بس وانت نايم. يعني النتائج والاستنتاجات العلميه بتنفي فكره ان في حاجه اسمها جسم اثيري او بعد نجمي او اسقاط نجمي من الاساس. طيب برضه ال10% اللي بيقولوا انهم مروا بالاسقاط النجمي، هل كل دول بيهلوسوا او بيحلموا والامر اختلط عليهم؟ يا ريت تقول لي رايك في الكومنتات، ويا ريت لو الحلقه عجبتك تعمل لنا لايك وسبسكرايب وشير وتفعل جرس الاشعارات علشان توصلك كل فيديوهاتنا اول باول. شكرا للمشاهده والسلام عليكم.